بعدين مع هاي القصة زمان تعبت من كثر ما مشيت، قديش معك فراطة؟ معي 65 قرش. لازم نمشي هسه كان راس طلع وقفنا تاكسي ونزلنا فين قبل الحارة. لا يا زلمة هدول 65 قرش بدي اكمل عليهم، بدي اشتري بطاقة. يا حبيبي احنا كيف بدنا نروح؟ انت ولا يهمك، انا هسه بركبك تاكسي بنزلك على باب الدار. لازم امشي، انت تدخلنا في الحيطة، لازم انت امشي. مركز الجنوبية؟ اطلع اطلع. ايه. يعطيك العافية. الله يعافيك. معلم بس بدي اجيب لك المصاري عند السطل الابيض، ماشي؟ طب يا حبيبي لا تطول علي. يلا ماشي. لا. معلم شوي بحكي. يعطيك العافية معلم. هلا معلم. معلم من الاخر احنا مقطعين مصاري ومعناش نروح، خذنا بطريقك. وين سكان وين؟ مركز جنوبية. يلا اطلع.